السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم النهاردة معانا فيديو جديد. عاملين قراقيش أو المنين بالعجوة وبالملبن والسادة. بس كالعادة ياريت قبل ما نبدأ الفيديو اللي معملش اشتراك في القناة يعمل وفعل الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. أولا نسمي بسم الله. أنا هعمل هنا كمية الدقيق 1.5 كيلو. طبعا لو حابين تعملوا الكيلو او نص هنقسم بقى على الكمية. يعني انا عاملة هنا 1.5 كيلو. حطيت معلقة ملح صغيرة وقلبتها الاول في الدقيق، وبعدين حطيت ايه يعني حوالي 3 معالق سكر كبيرة، بس يعني كان المعلقة كانت صغيرة فحطيت بالمعلقة الصغيرة 6 معالق. لكل نص كيلو معلقة سكر. معايا هنا دول 600 جرام سمنة على زيت، 400 جرام سمنة و200 جرام زيت. سخنتهم يا دوب ساحوا كده، بس ما حطيتش ما سخنتهمش جامد يعني. وحطيت بقى سمسم، يعني السمسم بقى على حسب الكمية اللي انتوا عايزينها. انا حطيت هنا حوالي 4 معالق سمسم. سخنتهم في الفرن وحمصتهم، يعني ايه علشان برضو يبقوا ما يبقاش ابيض قوي في العجين معايا. حمصتهم شوية في الفرن وكانوا سخنين طبعا. حطيتهم ايه على الدقيق، مش سخنين قوي يعني، برضو هديوا شوية. والسمنة مش سايحة قوي، يعني مش سخنة قوي، انا مسيحاها بس فكاها بس من بعضها. والسكر والملح ده اللي حطيته بس مع الدقيق في اول حاجة. وبعدين بعد ما بسيت بقى الدقيق بالسمنة خالص، يعني انا عايزة بس الدقيق بالسمنة خالص، مش عايزة الدقيق يبقى ظاهر خالص، يعني السمنة غلفت الدقيق كله كده معايا. هبدأ بقى بعد ما غلفت الدقيق بالسمنة خالص، هبدأ بقى احط اللبن. انا هعجن بلبن على مية، مش هحط لبن خالص او مية خالص، اللي انتوا عايزين. لو انتوا عايزين تعجنوا بلبن خالص او بمية خالص براحتكم، بس انا هنا عجنت بلبن على مية، دفيته برضو علشان مش عايزة برضو اللبن يبقى ساقع معايا علشان ما يقفش العجينة، ومش عايزة سخن قوي، انا مدفية بس دمع العين كده. طبعا اللبن على حسب الكمية، على حسب الايه العجينة ما تقبل معايا. انا هنا بعد ما حطيت اللبن حطيت الخميرة والبيكنج باودر والفانيليا. انا ما حطيتش البيكنج باودر والخميرة اول مع السمنة، لا حطيتها مع اللبن. وحطيت ازازة ريحة كحك علشان ايه تدينا ريحة حلوة كده للقراقيش والمنين معاه. هفضل اعجن بقى لحد ما تاخد مني اللبن اللي محتاجاه العجينة، لحد ما العجينة تنعم معايا كده زي ما احنا شايفين. وما تكونش بتفتح، يعني لما اجي اتك عليها كده ما تكونش مفتحة من الجناب، تكون مخدومة وحلو كده وشاربة معيارها حلو. خلاص تبقى كده خلاص ايه ما عادتش محتاجة مني لبن. هسيبها بقى لحد ما ترتاح، مش هسيبها كتير، حوالي نص ساعة بس، لان العجينة يعني تعتبر ايه مخدومة معايا ودافية وحلوة، هتبقى ايه هتخمر على طول يعني. وهنكمل تخميرها طبعا بعد ما نقطعها. معايا بقى الحشوة اللي هعملها دي. انا هعمل العجوة. حطيت في نفس الحلة اللي كنت مسيحة فيها السمنة، حطيت معلقة سمنة بلدي ومقطعة العجوة كده تقطيع حلو، وحطيتها ايه وهحطها على النار كده لحد ما تفك مننا، واقلبها بعد شوية كده لحد ايه ما تفك خالص ما شاء الله كده. بعد ايه ما فكت بقت طرية وجميلة معايا. والملبن برضو فكته بحتة سمنة بلدي برضو ايه علشان يفك معايا ويبقى حلو. العجينة كده بعد ما خلاص ارتاحت وتعتبر خلاص دخلت في الخمر، يعني لانها على طول العجينة مخدومة حلو بالسمنة واللبن والخميرة، فبتخمر على طول معايا. هفردها كده زي ما احنا شايفين. ده اول يعني اول حاجة، اول تشكيلة احنا هنعملها. ممكن نشكل بالطريقة دي. انا بفرد كده العجينة مش تخينة قوي، بفردها حلو بسمك كويس علشان ايه انا هتنيها يعني تانيتين، فعلشان ما تبقاش تخينة قوي. وهفرد عليها العجوة ايه بايدي كده، وهحطها متبططة كده عشان ايه تبقى كل القطع بتاعت المنين العجوة مفرودة فيها كده. وهظبطها حلو، وهقفلها من كل الجناب كويس، وهقطعها بقى. وانا بقطع كده هقطع على الجنب كده علشان ايه تبقى تقطيعة المنين كده او القراقيش معايا بايه بحرف كده بورب كده من الجناب، عشان يبقى شكلها حلو يعني متناسق شوية.
كده قطعتها كلها وهرصها بقى في الصواني كده جنبي. زي ما احنا شايفين في الصواني اللي هنخبز فيها، يعني اللي هنسوي فيها على طول، علشان مش عايزين نشيلها تاني ونبوظ يعني الايه العجينة بعد ما ترتاح. هعمل بقى ممكن طريقة تانية لو احنا برضو مش حابين نعملها زي ما انا عملتها كده. برضو على فكرة الملبن ينفع برضو بنفس الطريقة، يعني احنا ممكن نفرد برضو العجينة كده زي ما انا فردتها. وهبط برضو الملبن كده على ايدي واحطه على نص العجينة واقلبها عليه واظبطها واقطعها. ممكن الطريقة التانية كده اعمل العجوة او الملبن رول كده واحطه في العجين والفه على بعضه واقفله. وبعدين ايه افرده يعمل معايا ايه شكل تاني. يعني لو حابين تعملوا بالشكل ده ماشي، بالشكل الاولاني ماشي. بس انا على فكرة انا عملت بالشكل الاولاني اكتر حاجة، علشان ايه الملبن والعجوة يكونوا ايه في قلب العجينة كلها معايا. علشان يعني ايه تبقى القرقوشة كده ولا المنينة تبقى ايه كلها عجوة او ملبن، يعني للي حابب. يعني طبعا اللي مش حابب يبقى فيها كلها كده يعملها بالطريقة دي، يلفها كده وبعدين ايه يفردها كده بالملبن او بالعجوة كده زي ما احنا شايفين اهو. بتبقى حاجة بسيطة بقى، ما بتبقاش كتير، زي ما انا ايه بكون فردة الملبن او العجوة في قلب العجينة كلها. هقطعها كده بالشكل كده اللي احنا شايفينه وهرصها برضو في الصواني زي ما احنا شايفين. دي السادة بقى. لو احنا عايزين نعمل سادة بايه بنفردها بقى ايه بسمك حلو، يعني مش عايزينها رفيعة بقى لان احنا هنقطع على طول زي ما هي كده. بنفردها ونظبطها كده من كل الجوانب ونقطعها برضو على الجنب كده تكون بورب برضو علشان يبقى شكلها حلو. دي السادة اللي احنا مش عايزين نحط فيها. طبعا احنا كده خلصنا الكمية كلها ما شاء الله كده، حطيناها في الصواني وسيبناها بقى ترتاح شوية وهنبدأ بقى ايه نسوي. طبعا احنا هنغطيها واحنا بعد ما قطعناها نسيبها نغطيها علشان ايه برضو تخمر معانا وتبقى حلو زي ما احنا شايفين كده. حطيناها في الفرن مولع من فوق ومن تحت علشان ايه يحمر بقى الوش من فوق ومن تحت. طبعا احنا لو مش عندنا الفرن ده ممكن نعمل في الفرن البوتاجاز العادي نولع من تحت ومن فوق. لو بيولع من فوق ومن تحت ما بيولعش بنولع من تحت بس وبعدين نديله ايه وش من فوق. ما شاء الله كده شايفين القراقيش ناجحة والسمنة مظبوطة ما شاء الله. زي ما قلت لكم الكيلو له 400 جرام سمنة على زيت، بيدينا النتيجة دي كويسة، لا هي كحك ولا هي قرص. ما شاء الله كده ومفتح وقلبه حلو. ده السادة واللي فيه ملبن واللي فيه عجوة طعمه حكاية ما شاء الله. جربوا الطريقة وقولوا لي ايه رأيكم، ولو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوناش في لايك وشير ودعوة حلوة. ربنا يحسن ما بين ايديكم. اشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.